هيدا السنة اللي مرق بتذكرها ثانية بثانية. لما حبلت فرحتي كأنه وقفت بشغلة كتير بسيطة بأمل إنه من الحكى معه بالشهر الرابع لما عرفت إنه البيبي عنده مشكلة. شوشان اجت لعندي وفي تشخيص مبدئي بواسطة التصوير الصوتي الالترا ساوند انه البيبي اللي حملته عنده تشوه خلقي بالرئة، وكانت هي وجوزها خايفين كتير. ما صار عندي هالاحساس انه بدي اجهز له غرفه، بدي اجيب له اغراض، بدي اجيب له كل شيء لابني، لانه ما كنت بعرف انه اذا ابني رح يعيش ولا لا. انا اكدت لهم انه البيبي له علاج، والعلاج هو الجراحة، وإذا ما صار في أي مضاعفات البيبي بيعيش. فسر لي شو الموضوع، انه بده ينعمل عملية وبتكلف من 25,000 ل 30,000 دولار، وكل نهار بالنيكيو بتكلف من 1500 ل 2000 دولار حسب المشين أو الأدوية. صرت نحسب إذا جمعة هلأ بكلف، وإذا صار جمعتين هلأ بكلف. دكتور خالد يونس يمكن حس علي إنه أنا ضعت بالأرقام. قال لي في فاونديشن اسمها نيونيت، بتروحوا لعندهم هنن بيساعدوكم. شوشان وقت اجت وحكيت معنا طمنت انه حالته بتقدر تتعالج، لانه الانتنسيف كير يونت بمستشفى الجامعه الامريكيه فيها احدث المعدات وفريق طبي متكامل ومخول انه يهتم بهيك حالات. ومن جهه تانية قدرت تامن الماديات، وحست انه اذا ولدت هون رح يكون بايادي امينه. كتير سهلة كانوا عارفين بيعرفونا من زمان، قالوا لنا انحلت القصة. هونيك أنا ارتحت وقت رحت على النيونيت. يعني نحن بالنيونيت فند أكيد ما عنا تفرقة أبداً. كل البيبيز بالنسبة لنا لهم حق يتعالجوا مثل ما لازم يتعالجوا، وما لازم أبداً أبداً المادة تكون واقفة هي عائق بوجههم. خلق بيبي ساركيس ناريك، بس فات على العملية بعد 23 ساعة لايف سيفينج، لأنه طلع معه ديافراغماتيك هيرنيا مصارينه، وكانوا قاعدين محل الرواق، كان عم بيزعجوا للتنفس. البيبي عم يتنفس من خلال رئة وحدة، كان صعب كتير كتير، وفي بيبيز ما بيعيشوا لأنه بتكون التشوخ ضخم كتير. والحمد لله معنا راق ما صار في major complications. أول لحظة لما فتت على النيكيو كان في نيرس دغري ادتني إياها بإيدي، قالت لي دمي ابنك. بلشت أبكي لأنه عجت وقتها حسيت إنه أنا أم. وأنا بهالناحية كنت كتير يعني رقيق، ما أتحمل. كنت فوت لعنده دغري إظهار. كتير صعبة كان لألي. طول ابني بالنيكيو 22 يوم، بس كأنه لقلي كان مليون سنة. نيونيت كان دايما معنا، مش بس ماديا كانوا منيح معنا، معنويا ماديا، كأنه هنن من العائلة. الشيء بيميزنا أهم الإكويبمنت حتى هو الهيومن فاكتور. الكواليفايد نيرسز، هايلي سبيشالايزد ميديكال تيم وتكنيشنز، كله هذا بيخليك ترتاح بشغلك. نراق عمره سنة قطع مرحلة الخطر من زمان، وضليتني صرت متابعه أنا من وقت ما خلق. إذا رجع الزمن لورا برجع بوقف بالنيونيت وبرجع بكف الطريق، لأنه الإحساس اللي عطوني إياه ما لقيت عند حدا تاني. بقول لكل أم ما دام النيونيت موجودة، ما دام الحكم موجودين، ما يعتلوها.
ذا نيونيت فاند، الوقت قدام، كل طفل خلق قبل وقته.